ده بديل الزيت ألو إيفا، مش هيوعدك بالنجومية ولا أنا هوعدك بالنجومية. مش هعمل زي ما بيعملوا، مش هرفرف شعري ولا أضحك بالتصوير البطيء ولف حوالين نفسي، بس أكيد بديل الزيت ألو إيفا هيدي شعرك القوة، النعومة والكثافة، لأنه بيتكون من أنقى خلاصات الصبار الطبيعية والغنية بالفيتامينات والمعادن والبروتينات اللي شعرك بيحتاجها. بديل الزيت ألو إيفا هيحيي شعرك ويخليك تخرجي للدنيا بقلب جامد. بديل الزيت ألو إيفا شعر قوي ناعم، وده اللي بوعدك بيه. متوفر بثلاثة أنواع مختلفة،